يا ناس الخير. اليوم جبت لكم وصفه تاع السفنج. كاين بعض المناطق يقولوا له الخفيف، احنا نقولوا له السفنج. هذه هي. واش نحتاجوا لهذا السفنج؟ نحتاجوا اذا بغيتي ديري حاجه زعما شويه، ديري كيلو تاع الفارينه. كيما انا هذا النهار لا راني باغيه ندير بزاف. بغيت زعما نبدل شويه هكذا، نبدل عجوزتي، نبدل نويطاتي. ماشي مليح زعما تقلي السفنج مع الصباح وما تمدي لهمش، هاد كاع ما كايناش، انا ما نقدرش. المهم نرجع لكم. ها هي عندي هنايا 2 كيلو ونص تاع الفارينه. هاد 2 كيلو طاس تاع الفارينه نحتاجو لها، نزيدو لها شويه تاع الملح هكذا، ندير هكذا. ها نديرو عليها هكذا الملح شويه هكذا. واش نزيدو لها؟ ما يتطلبش حوايج بزاف. ها نزيدو لها مغرفه كبيره تاع الخميره تاع العجين، ولا كيلو تاع الفارينه ديرها مغرفه كبيره. كيما هنايا هو درت 2 كيلو وشي. هيا دوك كيلو نديرو لها مغرفه كبيره، بصح دوكا انا هنايا قلت لك درت 2 كيلو وكثر، تسمى ندير 2 مغارف هكذا كبار كيفاش. ودائما بيان سور الخميره تاع العجين لازم نزيدو لها السكر. هيا نزيدو لها 2 مغارف تاع السكر ولا 3. هيا انا ندير 3، 2 3 هكذا. واش سر النجاح تاع هاد السفنج؟ بزاف الغاشي يديروه يخرج لهم مليح وكلش، بصح يخرج لهم يشرب لهم الزيت في المقله. هذا ما يشرب لكمش. علاش؟ انا نزيد له الخميره تاع الكاطو. ها الخميره تاع الكاطو تخليه يجي هشيش بزاف، وثاني ما يشربلكش الزيت في المقله، وعاوده يخرج يقرمش من الداخل، يخرج خاوي ومن بعد يقرمش. ها الحق كاع الغاشي يقولوا بلي السفنج تاعك ما كانش كيفو. ودوك نتوما جربوه وردوا لي الخبر في التعليقات. هكذا درنا 2 ونزيدو الثالثه. 2 كيلو ونص هكذا درت 3. نتينا قسمي هذو تينا قسمي هاد المقادير ديالك وشوفي كي شحال راك حابه ديري وديري. ها واش نزيدو لها الماء دافي هكذا هكذا ونحركو. بسم الله. هكذا مليح مره على مره هكذا، ديري حاجه مليحه هكذا يحبوها كاع الناس دار وتمدي لهم. هاد لي جيست كي ديريهم تقوي العلاقه بينك وبين ناس دارك. وثاني حاجه ثانيه راجلك يفرح كي تشوفيه تهلاي في يماه في باباه في خوتو، يفرح هكذا، يحس باللي راك زعما وحده نتاع صله الرحم، ماشي وحده هكذا تحب تفرق وتخرب. لا لا، لازم تقوي صله الرحم بينك وبين مالين دارك. زعما الواحد هكذا يربي ولادو على حب العائله تاعهم مليح، على خاطر والله العظيم في هذا الزمان اللي وصلنا له ولينا نشوفوا حوايج يعني نقولوا الحمد لله خلاص. هذا ما كان. ها هو نرجع لكم للسفنج تاعنا. ها هو العجين كيفاش يخرج. ها شوفي كيفاش هو الطوال تاعو. هو راني ندير لك خطوه بخطوه كاع ما تربنيش كي تحبي ديري. شوفي ها نزيدو شويه تاع الماء هكا. شتي هو ماشي جاري هكذا، ماشي جاري بزاف بزاف، وثاني زعما ماشي شد روحو مليح هكذا. ها شوفي وكيفاش دير دوك هنايا. دوك هنايا تغطيه وتخليه يطلع شويه ومن بعد نرجع لكم. ها هو رجعت لكم حبيباتي. شوفوا العجين ديالنا كيفاش خمر. هذه هي لازم يطلع لك هكذا. راكي تشوفي كيفاش لازم هكذا. من بعد واش نديرو؟ نكسرو الخمور، نبلو شويه يدنا بالماء غير شويه هكذا،
بعد نكسرو الخمور هو كيفاش. وكي ديريلو هكذا كي تهبطي الخمور هكذا عجنيه شويه هكذا. ها شوفي كيفاش، شوفي الطريقه، شوفي واش راني نقصد. هذا هو سر النجاح، لازم ديري كل حاجه هكذا، تبعي الخطوات. ديري كاع هكذا هكا 2 دقائق ولا 3 ثواني تقدري ديريلو هكذا باش ما يخرجلكش معجن، يخرجلك خفيف. ها هو القوام تاع العجين ديالنا. ما هبطنا له الخمور عجناه هكذا شويه، ومن بعد حنا واش نزيدو، عاوده نزيدو نخليوه يطلع، من بعد عاوده نهبطوا له الخمور مره اخرى. وكي عاوده نهبطوا له الخمور ما نزيدوش نعجنوه، لا غير نديرو له هكذا صاي سي بون. يعني نهبطوا له الخمور 3 تاع الخطرات، وكي نديرو الخطره الثالثه نرجع ان شاء الله نوريكم كيفاش نكملو. ها هو العجين ديالنا كي طلع الخطره. دوك هذه الخطره الرابعه اللي طلع فيها هبطنا له الخمور 3 تاع الخطرات. دوك هذه الخطره الرابعه. حنا دوك هنايا واش نديرو له، قبل ندهنو الصينيه ديالنا بشويه تاع الزيت هكذا، بشويه ماشي بزاف هكا. ومن بعد واش نديرو، ندهنو عاوده يدانا ونشكرو قويرات هكذا. شوفي غير بالعقل، ما تخليش يهبط كامل هكذا. نديرو هكا قريصات صغار. انا في الحق نديرهم كبار بصح عاوده نديرهم هكذا نورمال. ها شوفي كيفاش هكا. كيفاش ها هو دائما دهني يدك بالزيت باش ما يتسخش هكذا. ها كيفاش نكملو كاع هاد العجين. اذا عندك زعما العجين بزاف ما ديريش كاع في خطره، قلي النص وعاودي زيدي كوري النص اخر. هو العجين ديالنا ريح شويه. كي ديري كي تقرصيه كاع هكذا خليه يريح هكا 2 دقائق 3، وتكون الزيت ديالك حمات بزاف. ومن بعد نحطو وحده نديروها هنا. كيفاش شوفي كيفاش ديريها. بسم الله. نزيد توجور الزيت. شوفي كيفاش الطريقه، ها كيفاش ما درتو لا سانوج لا الجلجلان كما قلت لكم. بناتي ما يحبوهش، ماذا بيا ندير حاجه اللي يحبوها وياكلوها، ماشي حاجه غير يشوفوا فيها وخلاص. ها كيفاش، ها شفتوا كيفاش. ها بعد حنا واش نديرو، نرفدوها هكذا نروحو ديريكتومون للزيت. ها هو ها الزيت لازم تكون زعما بزاف. شوفي هكا. من بعد نديرو الدجاج. شفتي كيفاش راهي نتفه. ها راني واعد نزيد هكذا من الفوق. غير بالعقل ما تحركوش رواحكم، خصوصا المبتدئات. ماذا بكم ديروهم شويه صغيورين هكذا نتفاداو تحركوا رواحكم. هاهي كيفاش جا، شوفوا البن ديالو كيفاش داير. هادي صاي هي طابت نحيوها. شفتوا راهي بانت حركبه. شفتوا هاد الخطه. ها هو السفنج ديالنا كيفاش خرج بعد ما كملناه قليناه كامل. ها هو خرجنا لا كونتيتي كبيره الله يبارك. دوك نمد العجوزتين نمدلهم كامل هنايا، واللي يبقى ياكلوا بناتي ندير شويه كونجيلاتور ضياف. المهم ها هو شوفوا كيفاش يقرمش. هاكم شوفوا. ومن الداخل استنى نقسم لكم وحده من الداخل. شوفوا كيفاش. شوفوا كيفاش من الداخل الله يبارك. واو
شفتوا يهبل. ها شوفوا هكذا. تقدروا تجوزوه بلا عسل هكذا، تقدروا تاكلوه بكونفيتور، وكاين اللي يحب ياكلو هكذاك بلا كونفيتور بلا العسل. ها هي القهوه ديالنا. دوك نستقهواو ونكملو نرفدو هاد الطابله، وشا هي طيبه الحمد لله على كل حال.